عندما كنت صغيرا علمني والدي كل الأشياء الطيبة. أعطاني مستوى جيد من التعليم. الحرية لاتخاذ القرار. أنا اتخذت قراراً. مركز الإمارات للصرافة، المكان المناسب لوضع الحجر الأساس لحياتك المهنية. نحن من الرواد المتخصصين في مجال التحويلات المالية، ونمتلك شبكة عالمية في تزايد مستمر، ونعتبر واحدة من العلامات التجارية المتميزة والمتفضلة في دولة الإمارات العربية المتحدة. عملاؤنا في جميع أنحاء العالم، وخدماتنا أيضا عالمية، ونوظف قوة عاملة عالمية من أكثر من 30 جنسية مختلفة. لدينا الخطة المناسبة لمستقبلكم الوظيفي. تعليم، برنامج تدريبي أكثر جاذبية لمواطني دولة الإمارات العربية المتحدة. تعليم سيساعدك لتتحدى تجربة العمل على أرض الواقع مع فريق حقيقي لدى الشركة، واكتساب الخبرة من خلال العمل اليومي والتدريب لتصبح جاهزا لتأسيس مستقبلك الوظيفي. تعليم لدى مركز الإمارات للصرافة، تدريب مهني بالراتب، سيتوج بشهادة قيمة للخبرة بعد انتهاء الفترة التدريبية. القرار الذي غير مجرى حياتي. تعال وانضم إلى تعليم لتعد نفسك لمستقبل وظيفي رائع. الخير لا يأتي إلا بالخير.